ينكفئ الشعر على ذاته ثم يشرع صباحاته واصواته ويقول يا هلا الغرف مفتوحه للمحبين وليالي الارق ومسرات الروح فانقذينا ايتها القصيده من ملامحنا الفاتره انقذينا من سماوات واطئه يلتصق بها دخان السفن انقذينا من غبارنا اليومي من اختناق الهواء في الممرات وافتحي في عروقنا نزيفا ولا تدعيه يتوقف ابدا مساء الخير مساء الشرفات والمستودعات مساء الاقانيم الثلاثه الشعر والشعر والشعر مساء اللاءات الثلاث الشعر والشعر والشعر مساء الحدائق المستعجله ويا سمين الاوقات المبتسره ويا ايتها الصدفات انفلقي عن مدن البحار وزودينا بك ممتلئه وليصعد الى الشواطئ من اعماقك هؤلاء الساجدون على جمر المساله هؤلاء الشعراء الساده فلسطين تنبش ذاكرتها وتنثرهم في المواعيد ممتحنون بالتجربه ممتحنون بالصهيل ممتحنون ببرار الحمى وبيارق الهدنه والانتظار والتململ من هؤلاء من من هؤلاء الذين تعض على ألسنتهم جراحهم وينزفون في محنة الشتات ليس له سمت الشعراء ولا تعاظمهم البهي ومع ذلك فهو شاعر حتى العظم أقدم لكم الشاعر الفلسطيني من سوريا فواز عيد بيننا فنجان قهوة بيننا فنجان قهوة بيننا تفاحة الجرح وهذه الكبرياء قلت ما عندك مرت بيننا شمس صغيره ابحرت في كوب ماء فالتقى الوجهان قبل الظلمه الاولى الاخيره جاءنا النادل ماذا تطلبين قبل ان نفترق الليله بالسيف فلا ندري متى يسقط هذا البرق اين قبل ان نفتريق الليله بالسيف فتمضي بين كفيك يدي او في يدينا بعض شيء كان شيئا نصف شيء كان شيئا نصف هذا الكاس يبقى في يدي من قبل ان ينهار نصف الماء في منتصف اللحظه من عمري السراب الشعره البرق الشفاه الباتره اطلبي شيئا ليمضي النادر الواقف عنا اطلبي فنجان قهوه مره لو تذكرين قبله منك مضت قد كان فيها طعم شيء كان محموسا على النار مريرا كان حلوا كان عمرا كاملا قد مر في تهوين غفوه فاطلبي فنجان قهوه حسنا نحن اختلفنا بيننا تفاحة الحقل اقسميها بيننا الإطراقة المرتبكة بيننا تلك المساحات التي ترتد عنا مذ دخلنا الباب عصرا لنصف التركة بيننا النوم وأحلام, الظ وأحلام الظهيرة اقسم العتمة نصفين اقسمي ضوء النهار. حسنا نحن اختلفنا منذ ان غادرت هذا الجسم هذا الفيء هذا الاتكاء منذ ان غادرت هذا الليل حتى عشبك المزجى بباب الصيف باب القلب اذ تمضي به ريح ونار. منذ صرنا ها هناك جانحي طير يسمي كل ميلاد جديد جانحي طير يحوم فوق ما كنا بنيناه معا من فوق احلام حكايات ودار نحن نحن ما عدنا سوى اثنين عطوفين بأسرار مشاع. تعرفين الداء في قلبي، تعرفين الداء في قلبي فترفين قميصي، وتردين الى العينين والقلب نهاري، وانا اعرف عينيك وداري، انما نحن اختلفنا. انت انت يا اخر ما يبقى عصيا من ثمار الشوك ما يبقى من الورده من زيت يفوح انت يا اخر من يجلو عن القلب الى كف ضنينه حاصرتها اخر الحرب وادمتها الجروح انت يا من كان قلبي حين يشتاق الى النوم تمدين له كفيك بالسر فيغفو موصدا يغفو فان اذنته بالبوح قد كان يبوح فنفيق الفجر في عينيك خوف في قميصي من نجوم الليل رف بيننا فنجان قهوة فجأة أدرك أن السر شاع في ارتباك اليد تذرو السكر الشلال في الفنجان تحصي كل ذرة في اختيارات الردود المقفلة في انعطاف الريف من عينين تصطافان في بريه اليوم المطير بيننا الشارع خال والطقوس الصامته بيننا البرد وامطار كفيفه بيننا لا شيء قفر لا احد بيننا البرق الذي فاجانا اول مره يوم قلنا حبنا حتى الابد بيننا اليوم الاخير نحن نحن يا سيده الحزن الذي في القهوه المره قد نختلف الان وقد نفترق الان بحد السيف لكن الذي كنا صنعناه معا ما عاد منا هذه الشمس التي كانت لنا صارت هناك تلكم الآمال والوقفة بالباب وأحلام الظهيرة لم تعد منا وإن نحن اختلفنا ما الذي يبقى إذن كي ننهض الان غريبين ليروي الناس عنا اننا والسيف يهوي بيننا اخر مره اقتسمنا كل شيء ما عدا الامال والوقفه بالباب واحلام الظهيره وانحناءات المساء ما عدا الاطفال اذ يمضون للحرب معا ما عدا ان معا دون وطن. قصيده ثانيه اسمها هل تاذنين بان نحبك؟ تفاحه تفاحة مشطورة للتو وقفة بالباب ريف ساهر قمر تحاوره الغصون أنثى من الأعشاب والخشب المعطر هل تأذنين بأن أحبك وحبك معطف الكتان ما بين الفصول الوافده. هل تأذنين بان نعود لليلة وجهين في المقهى وزنبقتين فوق المائده. نجتاز ارصفة الشوارع في دمشق وغيمة تهمي فنعبر صامتين فيما اختلفنا يومها. ما عدت اذكر انما كنا مجرد غاضبين مقهى ووجهك نجمه ترعى حدائق مهمله فيما اختلفنا يومها لا شيء كان النهر يطفو بالمرايا والغروب قرنفلا هل تاذنين بان احبك مثلما كنا نحب ونلتقي القاك او تلقينني فيفر فيما بيننا طيران يضطرب الكلام ودمشق نافذه معلات يفر لها الحمام مطر وزنبقه على الشباك بستان يجيء الى سلالم من رخام هل تأذنين بأن أحبك وأن ندع الرسائل للعصافير التي انتبهت وللشمس التي وقفت بزاوية الجدار نأتي إلى المقهى كما كنا فأسأل كيف حالك تخفقين أنا بخير نأوي إلى ركن نثرثر في الهوى ويثرثر الرواد عن حرب مضت او عن حروب قد تجيء وعن بشارات السلام اي الوعود اي الوعود تعيد للبستان مراه وباب النجم دار اي الدموع تردنا طفلين نعرف امنا وطنا يطوف به النهار اي البكاء يرد لي وجه الصديق من الدمار خمسون عاما من دم ووجوه من احببت ليل بين بلور ونار سفر وامتعه من الاحزان موتى واقفون على رصيف الليل قاعات انتظار موتى واحباب وليل في قطار وأنا وأنت وأنا وأنت العاشقان بلا بلاد وأنا وأنت العاشقان بلا بلاد داري الصغيرة حيثما ألقاك دارك في المسافة بين وجهينا كمملكة ال... القصيدة في فضاء من رماد ولمن يصير الزيت في الزيتون زعموا بأنك راحل في نبعة الفجر الذي قد جاءنا يوما معك إن كنت محزونا قليلا فانتظر لنشيعك، وإذا رحلت وما التفت فهب لنظرتنا الكثيرة منة كي تتبعك، إن الذي قد كان أوجعنا زمانا هاهنا قد أوجعك، إذ كنت يوما صاحبي وأخي صديقي، ما الذي قد غيرك؟ إنا نحبك فاتق الله الغفور لهفوة صغرى وسامحنا على أحلامنا الأولى معك. قد كنت فينا زهرة الليمون عطرا ذائعا ملء الكروم وكنت صيفا ذاهبا بالشمس للبستان والثمر القديم وذاهبا بالطفل حتى الثدي والنوم المرصع بالنجوم وذاهبا بابي الى امي التي عشيت لتنثر فضه العينين ملء رساله من اخر الشفق الضرير وملء ذكراها القديمه حين فاجأها المخاض بصرخة أولى فضج الياسمين على السياج قد كنت فينا سيد الأعراس عصرا ذاهبا بالبنت حتى ليلة الحناء همهمة الدرابك وانكسار الفي عند العصر في قلبي بتلويح المعاصم بالاساور والذهب للناس اغنيه وللاعراس اغنيه ولهذه الاشاره كلها وعد بحب قد كنت فينا قد كنت فينا ذاهبا بالناس نحو الناس بينهم القرنفله الكبيره والبيوت إلى البيوت لتتكي بكرومها ومعاصر الزيتون فيها أو بإيماء النبيذ إذا تبشر فيه دالية على سفر وصيف من مساءات العتب إن تبتعد عني مسافة صرخة قل لي إذن ما الوقت بعدك ما الكلام؟ ما الصيف؟ ما المر الذي يسقي ظلالك جانبي؟ ما المر يسقي روح هذا الزهر في الدفله؟ وما معنى التحيه والسلام؟ إن كنت إن كنت تسعد بالمسافة فابتعد أرجوك خذ ما شئت منا وابتعد. وإذا رحلت بغير ما تلويحة فلمن إذا خلفتنا للعابرين بنا لنسألهم ولا يتلفتون إن لم تكن لك أو لنا فلمن تموج إليه آلاف العصافير الصغيرة في احتفالات المساء. ولمن اذن ياتي الي الازرق الملتاع من جسد المياه للازرق الصيفي او اغدو المبذر في حكايات الشجن واذا رحلت او ارتحلنا كلنا فلمن نكون ولمن يكون الصيف والقمر الطري على النوافذ والمهود يهزها كي ينعس الحراس في ليل السجون وإذا رحلت لمن يصير الزيت في الزيتون؟ ولمن نخبئ دمعة اللقيا البهيجة في العيون؟ ولمن إذاً يتكور الفخار والليمون؟ ولمن تهب الريح أو تغفو على قلق الغصون؟ ولمن تجيء له الرسائل من عواصم آخر الدنيا؟ لمن؟ ارجوك اخبرني برحمه والديك لمن لمن ولمن ستترك شمسنا فوق الرصيف وحيده تشكوك لك اي الديون عليك نقضيها لتنهب بيدرك ارجوك قل لي واسترح وارح سؤالي مره كي يعذرك ما الشعر الا انت اذ تبقى معي فلانت ابسط من طلاسم بعل بكة وعشتروت ولانت اوصل من كتابات الفنادق والمقاهي انت انق من نسيج العنكبوت انت القصيدة قبل ان يمضي بها الشعراء انت قصيدة النهر الذي لا يعرف الاملاء والانشاء بل انت الرغيف الشمس حين تصيح واضحه فتصهل في مرابطها الخيول ولا انت منحدر الزهور اذا مضت تعطي الشفاه لكل انسام الحقول ولا انت ولانت عمر الاه فينا انت عمر السيف عمر الخيل عمر ابي العلاء ولانت عمر شقائق النعمان في خد الفتاه وانت عمر اللوز في نيسان ولانت عمر الوجد بالوجد انتصرنا مره ثم انكسرنا بانكسار الوجد فينا ثم خلفنا الدفاتر والماذن والنقوش ودار ميت والوقوف على الطلول ولانت انت الغالب المغلوب مائده الشجن ولانت انت البرق في افق الوطن بل انت انت سلامنا وكلامنا بل أنت خاتمة الكلام فعليك منا يا حبيب الآخرين ويا أخانا يا ابننا الغالي التحية والسلام شكرا. شاعر كالرقة والحزن والتفاصيل والاطفال شاعر كالشعر شاعر للشعور هكذا كنت يا فواز عيد ودائما ستكون فجيعه ودهشه كتفاحتك المشطوره وريفك الساهر وانثاك العشبيه وثرثره العاشقين واسفار وامتعه احزان ورحيل ودارها دارك القصيده الصغيره ولتبته الجرش لان فواز عيد قد اتاها لاول مره فيا ايها الحزن الالهي اغسل قلب هذا الشاعر ليملانا بالفرح ايتها الشرفات يا غزالات الروح يا قبائل الفراش سقسق فوق كتفيه المتهدلين احمله الى المغيب اغسله بالسحاب وسخام المراره يا صبايا الشعر الفاتن مدي بين يديه اجنحتك المنمقه ورحبي به هذا الفتى الشاعر حتى الافاق المتعبه هذا الشاعر العربي من الاردن يوسف عبد العزيز. مساء الخير. قصيده بعنوان جهات، وهي مهداه الى الطفل يزن. تحت شباكنا يضحك الياسمين المشاغب امي سقته وشدت له شعره كي ينام قريبا من الشارع العام تلعب البامياء وتخمش وجه الهواء باصابعها المستدقه في الحظيره هاج الحمار ولم ياكل التبن من جهه الشرق دقت الجرسيه دقه فهوى كل شيء وسال من النجمه الحلم الا ابي ظل يمسح بالزيت ماسوره البندقيه صوره الشاعر ذات مساء كان الشاعر يتامل صورته في المراه لكن المراه اضطربت كالعاده فراى شيئا كالبرج بمصباحين كسولين ورف طيور سوداء. صورة المرأة. المرأة التي تنام وحيدة بجانبي، أسمع صوت دمها وهو يصيح في الظلام كالديوك، وعندما تنهض في الصباح تمضي الى مراتها وتبدا الكلام مع نفسها لكنه يحدث ان اسمع في الغرفه صوت امراتين تثرثران حول شاعر مجنون اظنه انا وفجاه ينقطع الحوار بينهما وتخرج المراه ينصفق الباب وراءها الآن صرت وحيداً غير أنني حين نظرت في المرآه أبصرت وجه امرأه غريبة مقصوصة الشفاه صورة الشاعر من جلس الليلة في كرسي وأشار إلى الفوضى أن تهدأ للنار أن تلبس هذا الثوب القطني الأبيض من لوح للمرآة وأشار إليها أن تغمض عينيها لتراني نايا مكسورا ينشج في طرف الليل وطاووس غبار، صورة المرأة، لأنها شفافة كالضوء والهواء، تنظر في المرآة فلا ترى صورتها، مُرِّي علينا يا فتاة، ورتبي في حجرة الشعر الكلام. مرّي علينا واقتلينا بالفراش الأحمر الولهان والزغب الحرام. مرّي سنعد ساحتنا لضبي الشمس والرمح الرشيق لنحره المقدود من زبد الرخام. وسنطلق الافعى الرجيمه كي تخوض في هشير الضوء حيث يداك عصفوران تقطر منهما النيران والمراه يعلوها دخان سحابتين هناك في غبش اللهاث ستبرق الشفه الكسوله مثل جمر لم يمس فنكتوي ونلام مري واذا تاخر في الوصول المركب السكران في البحر فلسوف ننسج من حرير جدارنا في الليل اغطيه لنا وننام بجدائله البيضاء وعباءته الفضية، كان الموت يدور على الحانات. رأى في إحدى المرات فتىً أسمر، قال له: تذكرني؟ ثم دعاه إلى كأسٍ في زاويةٍ معتمةٍ في الحانة. لا أتذكر، قال الشاعر: في هذه اللحظه حط غراب الذكرى مرت في البال سماوات بيضاء مدن نائيه وشتاء كهل كان يغني ويرش الاشجار بسكره الناعم يا حوذي الثلج الى اين ستاخذني في هذه الليله يا حوذي الثلج تمهل لارى امي قبل السفر الموحش في الغابات ثلاثه اطفال كنا نلعب بالموت وكان المقتول هو الفائز تنفجر الموسيقى فتطير الاجساد كرف الحجل المذعور احبك واجن بهذا العنق المعجون بازهار السوسن واحبك تذكرني انتبه الشاعر حدق في وجه الرجل الجالس فرأى عسلاً يبرك في الشفتين دماً أشهب يصعد في العنق الشفاف وأزهار السوسن ترعش تحت عباءته الفضية نخبك نخبك تذكرني كان الموت المخمور يقهقه في الحانة ويرج الطاوله بكفيه القاسيتين لا اتذكر قال الشاعر غادرني ارجوك الان فلا وقت لدي لهذا العبث الفاضح نهض الموت وظل الشاعر في زاويه الحانه يشرب ويدخن ويخربش فوق الورق الابيض وجه الرجل المراه شكرا